جمعة سعيدة علينا وعليكم بإذن الله تعالى. مواهب من مصر، بنبدأ أول فقراتنا النهاردة ومعانا صديقتنا يارا الجميلة. ويارا دايما متعودين منها على الشعر الجميل، والنهاردة يارا هتقول لنا شعرها الحلو نبدأ بيه حلقتنا. يلا بينا يا يارا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الشاعرة يارا مجدي فؤاد الدمرداش، محافظة البحيرة، وقصيدتي بعنوان مصر الغالية للشاعر إبراهيم فرج. مصر يا غالية يم الهرم والنيل، من حبنا فيكي شيلك في عيني شيل، بشبهك بالقمر بس انتي احلى كتير، لو يوم هغيب عنك يبقى نهاري ليل. بيقولوا مصر خلاص، بيقولوا مصر خلاص وقعت ومش هتقوم، فاكرينها ايه دقوة من القوة صح النوم، مين يتجرأ على مصر ده مجنون، ده وراها شعب سود هيحاربوا لو بالشوم. يا مصر لو محتاجة من دمنا شوري، هتلاقي 1000 شهيد متطوعين فوري، اشهد وقول يا تاريخ للدنيا دي ورق الشرف، والمصري أنا ثوري. أنا مصري ومين قدي، شرف ليا يا نور عيني، في أي مكان رفع راسي عشان بلدي بتحميني، يا أغلى عندي من نفسي، يا ست الكل أنا في نفسي أشيل الهم وياكي عشان تحيي، أنا فداكي ولو كان التمن روحي تروح روحي وأنا معاكي. حنانك والله يا بلدي في وقت الشدة بيكفي، ترابك في الشتا لو أنام عليه في البرد بيدفي، تاريخك لما يحكوا عليه بقف ثابت وما بخافش. يا مصر دي شدة وتعدي خلاص وتروق، مسيرها يا بلدي راح تظبط وبكرة تفوق، شوية صبر وهتشوفوا بلدنا دي فوق، تعيش مصر ويموت اللي خان مشنوق، تعيش مصر ويموت اللي خان مشنوق، تعيش مصر ويموت اللي خان مشنوق. شكرا. جميل يا يارا، بسم الله ما شاء الله. صديقتنا يارا العزيزة اللي دايما بتلقي علينا الشعر بجمال ورونق جميل. صديقتنا يارا من مواهبنا الدائمين في مواهب من مصر.